السلام عليكم ورحمة الله. الله يمسيكم بالخير جميعا. نشكر أبو محسن على جهوده الإعلامية خاصة للقبيلة وجمعتنا المباركة، وعيدكم مبارك إن شاء الله. والحقيقة والله ما عندي شيء يخص المناسبة ذي، ولكن ممكن أعطيكم بعض التغريدات الخفيفة دمها شوي ممكن تحوز. ولا عندنا شعار أكبر منا وأعرف منا وشيبان عاصرة قدام الأمور كلها. من حصل الطالة يبشر بشيره، ما هو بلازم شيخ ولا ولد شيخ. أحد يعيش أمجاد تاريخ غيره، وأحد يسوي بالأمجاد تاريخ. الثاني يقول مجلس ما هو مجلس حشمة واحترام، لو على المركب بعد لا تطول في الجلوس، يكفي انك بس مريت ورديت السلام واكتشفت من النظر ويش مكنون النفوس. والفقر فقر المعرفة في عقول البشر، ما هو بقلة دراهم في رصيد البنوك. والبخل من يحسب الثنتين كثر العشر، ولا تكاثر وش اللي ياخذ امك وابوك. من نسى معروفنا والجمال ذكروه، الذكر ولا يجي يوم غصب ويذكره، وخسارة وقوفي في لزومه نجلبوه، يوم لقيته بوجهي يلقيني ظهره.